بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين، ثم السلام عليكم أيها الأخوة الكرام ورحمة الله وبركاته. كثرت الدعوات لمكافحة الفساد والفاسدين، وانتخاب هذه القائمة أو عدم انتخاب تلك القائمة الفاسدة أو الفاسدة التي تضم بعض الصالحين، ولكن في الحقيقة هذا موقف سطحي وموقف مؤقت يعالج ظواهر الأمراض ولا يعالج الجذور. لذلك نقول لا إصلاح سياسي من دون إصلاح الدستور وقانون الأحزاب والانتخابات. المرجعية الدينية في العراق قوة اجتماعية سياسية دينية تطالب بالإصلاح السياسي، ولكنها تركز حديثها على الأعراض الفاسدة من النظام الفاسد. النظام الفاسد اللي هو يشمل الدستور وقانون الأحزاب والانتخابات. ومن الأجدر بها أن تدرس بعمق النظام السياسي المعمول به في العراق حاليا بمختلف جوانبه، وتقدم حلا جذريا للفساد ولضعف الحكومة وعدم قدرة الشعب على استبدال الصالحين بالطالحين والوقوع في دوامة الأحزاب الكبيرة المسيطرة على البلاد. قانون سانت ليغو الذي عدل عدة مرات 107 106 104 بمختلف أشكاله هو أحد الأسباب الحقيقية في تكرار الوجوه الفاسدة، وقد كان الأولى بالسيد السيستاني أو من يريد الإصلاح حقا أن يضغط على مجلس النواب من أجل تغيير الدستور وتحويل النظام من برلماني ضعيف يعيش المحاصصة إلى نظام رئاسي قوي وموحد، وكذلك إصلاح قانون الانتخابات سانتياغو الفاسد والمنتج للفساد الذي يعيد الفاسدين والفاشلين، ولا يسمح للقوائم الصغيرة أو المستقلين بالفوز في مناطقهم، بدلا من إطلاق شعار المجرب لا يجرب الذي لا يقدم ولا يؤخر، شعار عام غير مفهوم غير محدد غير واضح. وإذا كانت المرجعية الدينية قد عجزت أو تقاعست أو نأت بنفسها عن إصلاح الدستور أو الدعوة إلى إصلاحه وإصلاح قانون الأحزاب والانتخابات، فلا بد للشعب وقواه الطليعية الخيرة أن تحمل هذه الراية، راية الإصلاح الجذري، وتطالب بالإصلاح الدستوري والقانوني الشامل بحيث يتم انتخاب كل نائب من دائرته الضيقة الخاصة به بالتنافس مع الآخرين، ولكن من دون رفعه من أصوات القائمة الحزبية وتفضيله على من حصل على أصوات أكثر منه، والعمل من أجل بناء نظام سياسي رئاسي قوي وطني ديمقراطي لا يحتاج إلى تدخل المرجعية الدينية كل يوم. وقد مضى على هذا النظام حوالي 15 عاما وجربناه في عدة دورات، وتبين أن النظام فاسد وليس الأشخاص فقط، فلا بد أن ندرس هذا النظام جيدا. الآن الانتخابات على الأبواب بعد أيام، ولا يمكن إصلاح أي قانون أو إصلاح أي دستور، ولكن لنعمل من أجل المستقبل في الدورة القادمة، سواء المرجعية أو أي واحد يفكر بالإصلاح يبدأ بالضغط على النواب لإصلاح الدستور. الأخ خالد صادق يسأل يقول: شيخ أحمد، وهل من الصحيح التطرق إلى قانون الانتخابات قبل أسبوع من إجراء الانتخابات؟ ألا ترى أن هذه الخطبة، خطبة السيد السيستاني يوم الجمعة الماضية، هي إسقاط فرض أيضا نادى بإصلاح قانون الانتخابات لكثرة كلام الشارع العراقي عموما في ضرورة التدخل
ولا تعلم هذه النسبة من الناس أنهم لو يعتمدون على عقلهم وإدراكهم لكان أسلم لهم عند الله ممن يدخلهم في دهاليز وطلاسم الكلام الذي اعتدناه حينما يحمي الوطيس. الأخت مهستي خودة تقول: كلامك جدا منطقي وأؤيدك، لكن للأسف المرجعية الدينية لم تكن صريحة أبدا، فلربما أنها لا زالت تعيش عصر الحاكم الطاغي صدام وتخشى على نفسها من الانتقام والتنكيل، ولا أعتقد ذلك. أعتقد في غفلة ونوع من الابتعاد. الأخ المهندس مهدي الحسن يقول: نعم، لا إصلاح سياسي بدون إصلاح الدستور وقانون الأحزاب وقانون الانتخابات. أبو حسين الجبوري يقول: رأيي المتواضع أن العراق والعراقيين سيعانون ويتخبطون ربما لقرون إلى أن يصلوا إلى الاقتناع بالقول المشهور: دع ما لقيصر لقيصر وما لله لله، كما حدث في الدول الغربية. في الحقيقة العراقيون وصلوا إلى هذا، يعني شكلوا هذا النظام القائم حاليا على أسس ديمقراطية ومدنية، والمرجعية هي التي بادرت إلى الدعوة إلى بناء النظام المدني الديمقراطي. ولكن يتم أحيانا فعلا بعد ما أقرينا هذا النظام نشوف يوميا مثلا تدخل من المرجعية والأحزاب التابعة للمراجع، وهذا ما يفسد العملية ويؤخر الإصلاح الحقيقي. والسلام عليكم ورحمة الله.